وكاينين ناس مختصين في الزي وغادي يفهموا اكثر مني. هذا الزي هذا من منطقة سوس ماسة وسط المغرب. انا كنحضر من مدينة اكادير. هو زي امازيغي اللي كيعتمد اكثر شيء على الالوان اللي كتقدروا تلاحظوها، اللون الاخضر، الاصفر، الاحمر والازرق. ثاني شيء اللي كيتركز عليه الزي الامازيغي هما الاكسسوارات، هو من الفضة وحجر اللبان وحجر المرجان. فكانوا مرجان واللبان. ولبان. ايوه، يعني هادو من الاحجار اللي هي معروفة كثير في الحضارة الامازيغية، والفضة يعني. طبعا. يعني عندهم هما الفضة من المعادن الجد الثمينه. فانا اختاريت هذا الزي باش نعرف بالحضارة الامازيغية ونعرف بالثقافة المنطقة في المغرب اللي كنتمي لها. اللي هذا نفس الشيء اللي انا لاحظته في خلال المباريات الثلاث اللي حضرت لها مع منتخب المغرب. فكنشوف انه بلدان من كل العالم، البلدان العربية كلها كتشجع المنتخب المغربي، بلدان من جميع القارات، يعني جالسين جنب بعضهم كيشجعوا بعضهم. فكانت اجواء اللي رائعة جدا، و الحمد لله انني قدرت نشارك فيها ونكون جزء منها. مريم، ده في استاد الثمامه تقريبا، دي مباريات المغرب وكندا، اخر مباراه. ايوه. المغرب. مباراة التاهل اللي فاز فيها المنتخب المغربي. ايوه، اللي كانت في ملعب ثمامة. زياش جاب جول في الدقيقة 6 او 7. الرابعة. او الرابعه، اسف. مظبوط، لا انت مذاكرة كويس. انا استعملت المترو باش نمشي الملعب، وما شاء الله التنظيم. المترو بتخشي بتصريح هيا، بطاقة هيا، من غير من غير تذكره أو لا لا لا، بطاقة هيا كتخول لك انك تستعمل المترو. من المترو كنوصلوا للمحطه الاخيرة، كنلقاو باصات، الباصات هي اللي كتدينا حتى الملعب. التنظيم كان رائع، الضيافة كانت رائعه، يعني كاينين الناس في كل منطقة كتلقى ناس اللي كيساعدونا وكيوجهونا للطريق الصحيحة. الدخول للملعب كان يسير، صحيح انه يعني لازم الانتظار وكانوا يعني الصفوف، ولكن هذا شيء عادي بالنسبة للعدد الكبير ديال المتفرجين المشجعين اللي كانوا حاضرين. لا هو صراحة بحكم انني يعني كنشتغل بميدان الرياضة، فانا مدربه لياقه بدنية ولاعبه سابقه لرياضه التايكواندو، فدائما كانت الرياضة يعني من اهتماماتي. كره القدم كنتابعها يعني احداث عالمية مثلا، فبالنسبه لي الاثنين معا، يعني تشجيع الفريق ونغتنم فرصة انني يعني كنعيش. انت بتحبي كره القدم في الاصل. ومن اغادير، بتشجعي حسنيه اغادير؟ حسنيه اغادير، مظبوط. حسنيه اغادير. طيب، كل التحية بكل تاكيد لاغادير واهل اغادير وفريق حسنيه اغادير عشان خاطر مريم. شكرا. الاكثر لقطة عجبتني هو الهدف الاول اللي كان تسجل في الدقيقة الرابعة من خلال اللاعب زياش، يعني فرحنا، وخصوصا انه كنا في الملعب كمشجعين مغاربة، يعني كنتظروا الفوز ديالنا، ففرحنا. كذلك فاش تم الهدف الثاني صابنا شوية ديال الرعب لما الفريق الكندي سجل الهدف الاول، ف كان احساس يعني جد صعيب علينا، ولكن الحمد لله يعني قدرنا نتغلبوا عليه وفزنا بالمباراة. يمكن أنا كنشوف زياش أنه رمز الطفل ولد الشعب، يعني احنا في المغرب تنقولوا ولد الشعب، فلهذا لقى يعني شعبية أكثر وسط الشعب المغربي، مع أنه تزاد في هولندا وكبر في هولندا، ولكن يعني بما أنه يعني طفل خلق من أسرة بسيطة وكبر وكان عنده يعني ظروف قاسية في حياته اللي قدر يتغلب عليها بسبب الرياضة وكرة القدم بالخصوص، فيمكن هذا جعله يكون أقرب للقلوب المغاربة. احنا فرحانين بزاف وجد سعداء أننا نكونوا مع المنتخب المغربي وحاضرين معاه. فرحانين بالناخب الوطني السيد وليد الركراكي، لانه اخيرا قدرنا نشوفوا المنتخب المغربي ديالنا يعني كيعيش في روح الفريق، الحاجة اللي كنا كنفتقدوها في النسخ اللي فاتت من كاس العالم. فالمدرب وليد الركراكي قدر انه يمنح الفريق هذه الروح، وقدر انه يزرع فيهم مفهوم العائلة، وانه احنا في الفريق كاخوه وخاصنا نتقاتلوا مع بعضياتنا. احنا في المغرب تنقولوا خاصنا نتقاتلوا، والحمد لله يعني فرحانين كيف ما كانت نتيجة المباراة. مع المغرب ضد اسبانيا. فاحنا فرحانين بالمنتخب، فرحانين بالناخب الوطني ديالنا، وكندعيو ان المغرب يفوز ويكون لما لا اول فريق عربي اللي تاهل مريم، ربع. انتوا الجمهور، اكتر حاجة كانت بتتغنى في الملعب في يوم ماتش كندا "جيبوها يا الولاد". جيبوها يا ما الولاد. تسمعينا كده طيب. يلا جيبوها يا ولاد. انتوا كنتوا بتلعبي تايكوندو يعني، ما خلاص في قوة وفي حماس. اتفضلي يلا. ما بسيطة. يمكن ما حفظتش وانا الكلمات. معاك، يلا "جيبوها يا الولاد". نغنيوها مع بعض. يلا "جيبوها يا الولاد، جيبوها يا الولاد"، يلا. جيبوها يا الولاد جيبوها. لا، اعلى الله كده. جيبوها الولاد. يا الولاد جيبوها. جيبوها يا الولاد. جيبوها يا الولاد. وكان في كمان جوي. شوفي، انا مش هسيبك. وبعدين طلع صوتك بدها حلو. بدها معايا إيه، اعطيني اللحن. اولي. اولي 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 jouez jouez. وفي Maroc jouez، مظبوط. فعلا صوتك جميل. صوتك حلو فعلا، مش عارف ليه مكسوفه يعني. شكرا. كم تتوقعين نتيجة المباراه؟ انا كنتوقع فوز المنتخب المغربي. لما نساوش انه اللاعبين المنتخب هم نجوم على كفاءات، فهم نجوم من نجوم المنتخب. ممكن النتيجة تكون في هدفين لهدف او 3 اهداف لهدفين، فالفريق ما غاديش يكون كبير. ان شاء الله. ان شاء الله. من أكثر لاعب ممكن أن تتخوفي من اعتزاله يوما ما؟ في المنتخب المغربي يعني هو كل اللاعبين ما شاء الله عليهم عندهم مكانه في قلوبنا. صراحة ما عنديش لاعب محدد، وإنما كلهم. يعني أنا كنشوف أنه نسخة قطر 2022 لكأس العالم هي أجمل نسخة للفريق المنتخب المغربي خلال هذه السنوات الماضية. من ابرز لعيب، من اكثر لعيب تحبينه في تاريخ المغرب في كره القدم؟ يمكن أنا في نسخة 98 أكثر لاعب اللي كان قريب لقلوبنا وكنا كنغنيو ليه أهازيج وأغاني هو الشماخ والجزائري. مروان شماخ. والجزائري. الجزائري. Yeah. يوسف الجزيري. أيوة، تقريبا. كان تنذكرش الاسم ديالو. الجزيري. كان معروف. جواد الجزيري. جواد يمكن. جواد الجزيري، وفي بادو زاكي. بدو الزاكي، نعم. في كاس الامم الافريقية 86 لو انا متذكر صح، كان حارس المرمى. كان هو حارس المرمى. مظبوط. Yeah. لا، في اسامي كتير في تاريخ شاء الله. المغرب اسامي عظيمة جدا جدا. مريم، عندك دراية باللغة الامازيغيه؟ شويه. يعني ايه الكلمات مثلا اللي ممكن تكون قريبه على العربي شويه؟ هو بالنسبة لمنطقة سوس ماسة اللهجة الأمازيغية هي شوية يعني بمقارنة مع اللهجات الأمازيغية اللي كتواجد بالمغرب هي أقل يعني صعوبة، وفيها كلمات اللي كانت تستعملوها، يعني أسامي عربية وكلمات عربية كنستعملوها في اللهجة. بحكم أن والدي هم ما كينتموش لهذيك المنطقة، أنا تزاديت وكبرت بمدينة أكادير، فمسقط راسي مدينة أكادير، جيران أمازيغ وأصحاب وزملاء أمازيغ، فيعني تشبعت بهذه الثقافة واعتبرتها يعني من انت فخورة فخورة بها جدا. بجذورك العربية والامازيغيه. نعم. وهي دي اللي بتشكل الوطن العربي. جميع الاعراق العربية تتلاقى ليعيش الوطن العربي بشكله الرائع الذي دائما ما نصبو اليه. يعني عايزين نعمل ال grand finale. grand finale، ولكن بشرط تغنوا معايا. وراكي. ايه أوه، مبروك علينا هذه البداية وما زال ما زال. ايه أوه، مبروك علينا هذه البداية وما زال ما زال. ديما المغرب. ديما مغرب.